عليكم متتبعي قناة كوثر الاستفادة. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفة جديدة. كما كتشاهدوا اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد العشاء خفيف وسهل واقتصادي، والاهم انه كيجي بنين. فتبعوا الفيديو. غادي نمروا للطريقه. كناخذ هنايا نص كيلو ديال البطاطا اللي قشرتها وغادي نقطعها معكم مربعات، بغيتو تخليوها يعني بحال الفريس طويله فلكم الاختيار. انا هنايا غادي نقطعها مربعات وغادي نقليها في الفران اولا غادي نحمرها في الفرن، يعني ما غاديش نقليها في الزيت. كما يمكن لكم تقليوها في الزيت. صافي كنقطعها بحال هكا وغادي نديرها في واحد الكاسرونه ونخوي عليها الماء وشويه ديال الملحه ونديرها غير حتى تغلي. صافي كيطلع فيها ديك الغليه الاولى كيبدا يغلي داك الماء كنطفي عليها. يعني حنا ماشي الغرض ديالنا انها تطلق، غير يتحيد منها داك النشا ديالها واحد شويه. صافي شوفوا معايا راه باقا قاصحه، يعني ما طايباش قاصحه. يلا كتطلع فيها ديك الغليه كنطفيو عليها النار وكنصفيوها، نسقطروها من الماء وكنوضعوها في الصينيه ديال الفرن. كما كتلاحظوا غادي نتبلوها التوابل اللي حبيتو نتوما. انا غدير شويه ديال البابريكا التحميره وشويه ديال الملح، وغادي نضيف شويه ديال الكمون، شويه ديال الابزار اولا الفلفل الاسود، يمكن لكم تضيفوا الهريسه. غادي نضيف هنا شويه ديال الزعتره وواحد الملعقه كبيره ديال الزيت باش غادي ندخل هاد التوابل. وغادي نضيف الثومه غبره كما يمكن لكم تحكوها خضراء عندكم متوفره. كما ممكن تعوضوا الزعتر بالربيع مقطع. صافي كندخلوا هاد التوابل كامله مع بعضياتها ومن بعد كنستفوها بحال هكا وكنوضعوها في الفرن اللي كيكون سخون، يعني خصو يكون سخون مزيان. نوضعوها الفوق حتى كتبدا لينا طيب وبدات تحمر، عاد نهبطوها لتحت تزيد تحمر. شوفوا معايا كتجي يعني طايبه وكتجي مقرمشه ومقلمله بحال الا قليناها في الزيت، اقتصاديه وصحيه. غادي نمروا باش غادي نحضروا الكفته ديالنا ولا الحشوه ديالنا. عندي هنايا نص كيلو ديال الكفته اللي زدت عليها واحد جوج بصلات كبار مقطعين، وعندي هنا شويه ديال الربيع، شويه ديال الملحه، شويه ديال السكنجبير وشويه ديال الفلفل الاسود، شويه ديال الكمون وشويه ديال الخرقوم. وغادي نضيف هنايا واحد جوج ملاعق كبار ديال زيت الزيتون وغادي نوضع هادشي كامل يتشحر فوق النار اللي كتكون شويه مجهده ما تكونش قليله باش ما يطلقش لينا هاد البصله الماء. كما كتلاحظوا كما ممكن تعوضوا هاد الكفته بصدر ديال الدجاج ولا طون ولا اي حشوه عندكم. كما كتشاهدوا كنبقى نستمر بحال هكا حتى كطيح ليا داك البصيله وتشحر ليا داك الكفته يعني طيب. صافي ومن بعد غادي نضيف عليها جوج حبات ديال الجزر اولا خيزو اللي حكيتهم باللب ديالهم. هنا عندي نوعيه جيده حكيتهم باللب ديالهم في الحكاكه الغليظه. فإلا بغيتو تستغنوا عليه فممكن اولا تضيفوا واحد نوع اخر ديال الخضروات. صافي من بعد ما كتوجد ليا الحشوه كنوضعها جانبا وغادي نمروا باش غادي نحضروا صلصه البيشاميل اللي كنوضع في واحد الكاسرونه جوج معالق كبار ديال الزبده حتى كتذوب، يعني كنستنى عليها حتى كتذوب. وغادي نضيف عليها جوج ملاعق كبار ديال الدقيق كما كتشاهدوا معايا. هنا النار حاولوا تنقصوا النار ديالكم باش ما يتحرقش لكم في هذه المرحله. هاد الدقيق نحاولوا نحركوا بواحد السرعه هكا حتى يتحمر ليا واحد شويه الدقيق، ومن بعد كنبقاو نضيفوا نسيطرو ديال الحليب شويه بشويه. وانا كنحرك باش نحاول ديك الدقيق ما يبقاش ليا مكور في وسط يعني هاد الكريمه ديالنا اولا لاصوص بيشاميل ديالنا. نحاولوا انا كنكب شويه بشويه، انا كنخدم هكا بواحد الملعقه ولا بواحد الفويي ولا واحد الطراب يدوي باش كنحاولوا نكونوا واحد الكريمه. وحنا النار كتكون مهيله يعني متوسطه غاديه المهيله باش هكا ما تحرقش لكم داك الدقيق وكيعطي واحد المذاق خايب في لاصوص بيشاميل ديالكم. هنا كنضيف واحد شويه ديال الملح، شويه ديال الابزار، يمكن لكم تضيفوا حتى شويه ديال الكوزه كيعطيونا المذاق يعني لهاد لاصوص. من بعد هنايا غادي نزيدوا شويه في النار ونخليوها حتى تعقد لينا هكا نحصلوا على واحد الكريمه تبدا تعقد لينا. صافي كنطفيو النار، يعني ما تطولوش النار بزاف باش ما عاوتاني ما تلصقش لكم في قاع ديال الكاسرونه ويعطيكم الحرق. صافي هنايا غادي نطفي النار وغادي نوضع واحد جوج فرماجات كما ممكن توضعوا اي نوع ديال الفرماج عندكم. فكيزيد يعطينا واحد البنه لهاد لاصوص بيشاميل ديالنا. صافي هنا نطفي النار ونخلي داك الفرماجات يذوبوا لي غير داك السخونيه. صافي دفى ليا هاد لاصوص من الاحسن تحضروها حتى تبغيو هكا يعني تمونطيو هاد الكغطان ديالكم باش ما تقصحش لكم. صافي هنا غناخذ واحد المول ديال الزاج اللي كندخلوه للفران، كنوضع واحد شويه ديال لاصوص بيشاميل في القاع هكا ديال المول، واحد 3 ديال الملاعق كبار ديال لاصوص بيشاميل. وكنبقى نوضع شويه ديال الفريت اولا شويه ديال البطاطا اللي مقطعه عندي هنايا ومحمره في الفران، وشويه ديال الحشوه اللي حضرنا ديال الكفته وخيزو والبصله. كما يمكن لكم انا كنعطيكم غير افكار، يمكن لكم ديروا اي حشوه عندكم.
صافي كنبقى هكا نضيف طبقة بطبقة، وكنعاود يعني نوضع البيشاميل ديالي. الا كتعجبكم البيشاميل فغتكثروا فيها. صافي كما كتلاحظوا غنبقى هكا نوزع هاد البيشاميل ديالي بهاد الطريقة باش ما تجينيش في واحد البلاصة. وغنضيف عاوتاني البطاطا اللي بقات لي والكفته ديالي مع الخيز واحد ديالي اللي بقاو لي حتى هما، وانا كنوزع باش يجيني داكشي متساوي، يعني الطبق ديالي يجي متساوي. صافي غنكمل بنفس الطريقه، وغادي نضيف الكميه اللي بقات لي ديال البيشاميل من الفوق. كما ممكن انكم تضيفوا هكا ما بين طبقات الفرomاج، يعني فرماج احمر ولا موتزاريلا ولا فرماج ديال الساندويتش ولا اي فرماج عندكم، كيزيد يعطي واحد البنه. وكما كنعرفوا ان الفرماج كيلذذ لينا الحشوات ديالنا، فلكم الاختيار الا توفر عندكم ممكن تضيفوه. فانا هنا غنكتفي غير بهذا الشيء. صافي وغادي هكا نوضع داك لاكريم اولا هاد لاصوص عفوا بيشاميل اللي بقات لي من الفوق، حيت صراحه هاد لاصوص كتجي بنينه بحال شي كريم. صافي ملي غنكمل غادي نوضع الفرماج. عندي خليط ديال الموتزاريلا مع الفرماج احمر، غادي نوضعه في الوجه كما ممكن تستغناو عليه. فهذا يعطينا واحد الملوحه، واحد البنه، وفي نفس الوقت يعطينا واحد التحميره للوجه ديال الكغاتان ديالكم. صافي غادي ندخلو الفرن اللي كيكون سخون على درجه الحراره 180. كيذوب ليا الفرماج وياخذ لي واحد اللوين هكا محمر. صافي كنخرجو لان كلشي عندي طايب، ما نحتاجش ان ياخذ لينا وقت طويل. وبالصحه والراحه. هذه كانت وصفتنا اليوم، كنتمنى تعجبكم. بالصحه والراحه.